كان عام كيما برشا أعوام قبله. 2021 بدا بخيبة الأمل. وانت كتروح للدار حط اسمع غنية عزة نفسي ما بتسمح لي، ومن بعد بالله حط شوية على اليوتيوب تفرج في فيديوهات البطالة والفوائد متاعها. يا باي باي تشاو. بناس ما تشبهلكش. دارنا وداري تعرف انا مانيش تاع خروج وبلا بلا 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 بلا. ومواقف صارولك وحطيت روحك فيهم وانت كنت غنية عليهم، غنية عليهم. غضتني روحي يا مان، غضتني. راني كان نلقى وقت الارض تبلعني والله. فوقهم من هذا البطالة. ايه البطالة، قل له البطالة ولا وجهك الأحرف. تعاند وتكسح راسك على حساب برشا حاجات. كان تشوف عينك اللي انا فيه توا وتقعد بطالة ولا شبيك يا بنت برجولي عسل، انت عسل ومحليك ومحليك على الاخر يا حبيبي. المثلة وين عروس سنا. وتزيد فوق من هذا وجيعة قلب، وآه من وجيعة القلب. عروستي اجي سلم على عروسك ويقف بحذاي خلي نصوركم. تتمرج وتتنعس وقلبك يوجع. وتوا مكلمتني باش تقول لي اجي هز ملاكك وفازاتك هكا، معناها حلومه. يا ناري على حلومه، ما تخافش يا عزيزتي، ربي في الوجود، تيجي شكون يعرف قيمتك وتحب ويحبك، وكانك على كلمة مغبون تهنأ، تجي بنت الحرام تخليه يندم على النهار اللي سايبك فيه. مش في بالك عكستك عكستك عكستك، والزهر ما فماش، وكل حد لقى الحد متاعه. كي مشيو مع بعضهم حسيته هو لقى شريكته، اما انا لا، حسيت روحي وحدي، حسيت اللي هو كان لازم يراني عروسه مش انا. ومحلاها وقت اللي تلقى اللي طبطب عليك بكلمتين ينحى عليك حمل كبير. وراس بنتي خيره فيما اختاره الله، حتى وتشوف كي يجي اللي ربي مكتب لك فيه الخير، تو تحمد ربي على كل واحد ما كملتش معاه يا بنيتي. اما طبطبة والجو هذاك ما يدومش ياسر، والام الحنون هاني باش نبدل معاها ال système. هات نقول لك فيها ايام جميلة والدلال وراحة البال واللقمه البارده غير تنساهم للا حلومه. ايوا. وبعد ساعات يوليو لك كوابيس، احلام مش مفهومه، هما راهو مفهومين، مشاعر مكبوتين مكتومين لداخل، ساعات تحس بيهم وساعات قلبك يوجع من غير ما تفهمهم، من برشا حاجات صارولك خايبين، وعديت وعديت وحطيت في قلبك للي وليلك ضيق. اش معناها زعما؟ روتين وبطالة والفراغ، وآه من الفراغ وقعدة الدار. فك الحالة اللي ولت فيا، زعما انا سمنت ولا المراية تسمن؟ حلومة شنو؟ ما عجبتكش السهرية يا أخي؟ وين ماشي؟ ما فديتش من بيتك نهار كله وانت معشة فاكر عنكبوت؟ بسم الله العظيم، أمي الباب خلعته وقلبي طيحتولي، لاباس؟ اي لالا رد بالك تقوم وحدك، لازم كل نهار كما نصب عليك الماء تلم البيوت وتمسح الغبرة ومن بعد تعمل خيشة على الدار الكل. وانا هاني باش نمشي نلم الماعن متاع الصباح لين تجي انتي تنظف معايا الخضرة، وبوك يا للا جاب كعبات حوت باش تنظفهم انت. وحاجة أخرى جبل الصابون يا للا اللي تكدس فيه في المنشر باش تتعلم كيفاش تخدم الماكينة وتغسل حوايجك وحدك وتنشرهم وتطويهم وحدك. باهية. وقت تتسكر وأهلك اللي للحظة وقفوا معاك يدوروا عليك ويزيدوا يسكروها عليك. يا سيدي حمد الله شبعانة مسقمة ما عنديش شيء بالسيف. كيما هكا وصيب يا جميلة، ياك هو اللي يحب ياكل ياكل واللي ما يحبش يغم على راسه ويرقد. يا اخي نقعدوا نلحلحوا بالناس نحنا. رجعنا عاد للفدة والتلكيش والملش. انا والله لاني فاهمه شبيني كي نبدا الدنيا مسكره في وجهي تحبوا تزيدوا على مرمتي باش فماش ما. تاخو كف وتقوي روحك. اي لالا، ما خاطر بعتك تهبط في صابون الجيران. انا انت ما اكثر ما شطر حوايجك، وانت كل ما تجي ترقد سيادتك تجبد بيجاما جديدة. جاب ربي شده الدار هذا. والام الحنونه شوف الخنار يا سيدي، على طرف حوت وصابون وغسيل معون، قريب تشكي بينا حقوق الطفل. ربي يخليها لنا لمصلحتك تكبس عليك. طفل؟ وين الطفل؟ وين تشوف فيه؟ هذه مكهبة على 30، اما طفل متاعك. يا شومي انت حلومة بنتي عملتهم 30. تحاول تخرج من الكساد ومن الدار، وتبدا الدنيا تتحرك قدامك، وتبدا الدنيا كاينها تقوم. غريبة كيفاه إنسان ينجم يتبدل. وين اللي مشي في بالي طبيعة ذيك طلع القلب وما يريد. ها هي ناري عليك يا حلومة. أيا سيدي باش نقابلو استر ربي، قلت وجهو مبروك تو نلقى تاكسي فيسا. يا اخي تاكسياتنا طلع لا ينفع معاهم لا مبروك ولا مسعود. الصبر ما صدقت روية تعديلي جايبه فيها رضوى الشربيني حتى انا. ايها واحد يهبط تاكسي. يا اختي يا اختي يا مان، يا اخي normal صدمة هكاك. بعد ايه ساعات يعرضونا ناس في حياتنا ما انت ناس باهين باهين محلاهم ومش على قياسنا، ولي لحظة تحس روحك ما عينكش ما عينكش ما عينكش محلاه، اما ما عينكش بالحق ما عينكش. ايه حفور والله محلاه، ما تصورتوش هكا. وين ما عينيش بالحق ما عينيش. كلي يزي ما عطيت لغيرك تحب تعطي لروحك. اي voilà. اما انا يا فريد والله بالرسمي داخله بعضي، راني ال période هذي كلها ونحس في مخي مش قابل حتى relation. يعني بالرسمي كي نخمم باش ندخل في relation جديدة نحس روحي تعبه. وهوني بديت تفهم الحكاية. اي وين وصلت انا؟ قلت لي ارتحت لي، وش خلاك تقول لي في كلام هذا؟ وقت تولي الناس تحبك على خاطرك انت تحب روحك. والله اول مرة نحس حد يركز مع كلامي هكا. وقت تولي تعرف تاخذ القرارات. انا كيف باش نفسر لكم؟ عادي يعني انا قلبي ما مالش الحق، يعني طفل محليه وبالحق الوقت عدى معاه في ساعة مش normal. اما انا حسيت باش يكون صديق، اما مش حاجة اخرى، يعني مشيش مخكم البعيد. جميلة بنتك هذه مش باش تقوم لها قايمة. توا كلام هذا يا للا بالكش بالصف هما. فيق على وضعك عايش بنتي، قالوا صديق مسانسه انت تقول بالحكايات هذه. مادام الطفل باهي ومحلاه شنو اللي خليك ما تحسش بحاجة اخرى؟ ما لا والله لا خناء والله خناء. والله انا هي المهبوله اللي يقول في الكلام هذا لكم انتوما. اي يا امي justement ما كنتش نقول لين اليوم فهمت وعرفت اللي مش اي طفل يدخل حياتي طول خمم في عرس. انتوما حطيتوا في مخي هالحكايه لين رضيت باللي يسوى واللي ما يسواش، والغريبة مرضاوش بيا. donc امي هذا محلاه ويهبل وبخدمته بكرهبته ويي حلومه. اي انا حلومه قلت عليه لا، وما حسيتش روحي نحب ندخل في relation معاه، وحبيته juste يكون صديق اكاهو كل خوات. اكل كلمة اللي كانت تفددني انا اليوم حسيتها وانا اللي قلتها. voilà انا والله لا فهمت والو. خير امي خير. وقت تبدا تفيق روحك تحلى روحك في عينيك، كي تغزر المراية تحس فما حاجة spéciale اليوم أحلاني. والله صبحت مزيانة أنا اليوم، متعرفش بيني هكا نحس في روحي فرحانة، حاسة حاجة باهية تستنى فيا، والله حاسة روحي positive على الآخر. وعلاش لا؟ تولي تنشر في ال good vibes وتبارتاجي في ستوريات، مش وانتي منكده وقالقه وكعكه فوق راسك وبيجاما وحالتك حليله وتحاول تبين للناس اللي انتي شيخه محليك. لا لا بالحق قاعدة tu avances باش تبدا aventure جديدة فرحانة بها. حلومه وينك يا خايبة؟ كلمتك اكثر من مرة وما تجاوبش، مسقتك والله. اما انا نحبك، شفت ماو عندي كتس حكايات و scoop كنت تسبع بيه اللي ما تجيني للدار. et ben voilà بديت تحلى وبديت دنيتك تحلى. يوهو. ما نصدق. مصائب قوم عند قوم فوائد. لليري يابا لليري لليري يابا لليري، دينار يولي لليرة يا والليرة يما لليرة يا لليري يابا. هذه فرصة العمر. وبدا الفرج يجي. يا سيدي بن سيدك امي عيشوشه، شبيك تلفت للتلفزه يا اخي؟ كي طلع ما فماش راجل في الحكاية ما عادش intéressée. ما عادش شنو يا بنتي؟ ها ايش فما؟ اوه الريق شاح. يا سيدي بن سيدك باش نسافر نهار الاثنين لتركيا. على حساب الشركة. اسمع يا سيد، تركيا مرة واحدة. صحة صحة، هيا مبروك مالا مبروك. والله يعطيهم الصحة. ومعاهم مغامرات حلوة. خلينيش نعاود ونكعب. ان شاء الله والله هيا. كل حقوم ما تنساش. باهي بابا ان شاء الله. هيا امان خلينا نمشي معاش بكري جملة جملة. هاي برا برا في الامان. Bien sûr انت عندك سيناريو مسطر في راسك، يا اما يكون كيما هكاكا، يا اما مسكره في وجهي، يا اما عاكسه، يا اما ما عنديش زهر. اي حاجة تراها مش كيما حبيتها. اي كلشي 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 ما عادش نجم. اسمع اسمع، ما نشد لي sac ي وفي اللي عندك، لازم نمشي التواليت. انت يا تواليت نتاعك سي باب الطيارة باش يتحل. هيا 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 قتلوا تواليت، هيا هم حلوة الباب déjà سمعوني. يلا تحمل شوية وامشي التواليت اللي في وسط الطيارة. ما عادش نجم. ما هاني جاية فيسا فيسا. حلوة ها مشيتو. يا ربي كرشي، يا ميتي يا ربي، يا ربي ما عادش بكري. اي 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 يا ربي وين الطفلة؟ يا ربي يا ربي يا ربي تشبيه عملت هكا. يا ربي الطيارة باش تخرج على شك باش يسكر الباب. Mister please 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 my friend in the toilet, my friend in the toilet, please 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 mister please. ليه امان impossible، امان امان مش مطابقة للحاجة اللي انت في خيالك، فيمشي في بالك اللي هي مسكرة في وجهك واللي هو حاجة خايبة ليك، or que هو حاجة خير ليك. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. صدق الله العظيم. Impossible impossible، مانيش مصدقة. حتى أنا قلت يا حلومة الدنيا زهت لك. مش كي تصير لك حاجة خايبة معناها بالحق خايبة. مش طيارة مشيت، أحلامي مشيت، كل شيء كل شيء مشي إلا أنا. مسلسل متنقل أنت يا بارامون. شوف أنا لازمني نمشي، أما قل لي كيفاش تحب نعاونك النجم؟ نحب نغلط على أصحابي، نحب نمشي لتركيا حتى أنا. صارت تركيا هي باهي، مالا هيا يجا معايا، وهو تليفوني كان تحب تكلم شكون. نجم تكون هي الفرج. شوف انا ال vol متاعي لتركيا، اجا نشوفوا بالك شي فما بلاصة. مشكلة لازم نزيد فلوس، وانا الحقيقة ما عنديش، déjà ال voyage كله على حساب الشركة. تي باهي اجا نشوفوا احنا ما نسبقوش الاحداث الساعة، تي ومن بعد ربي يعمل دليل. Impossible تلقى هي كان البلاصة اللي بذمتي ما خلطتش عليها، باش نلقى بلاصة زايدة. وهي بابا خاطر برشا مرات تصير بالزهر annulation اخر لحظة معناتها. ايوا شفت قلت زهر زهرة، انا هذيك متعارك معايا. إيه تي ياسر متشائمه يا طفله، هذا كل خاطر فاتتك الطيارة. تقول الحمد لله، تي لعل فيها خير. ونعم بالله. هاي يزي بركة ويجي نمشي، هاي وامسح خشمك. ما دموع دموع راهو. اي sûr اي. فوفو مرتي ربي يفضل لي. ربي يهنيكم. عايشك. وانت ظاهره الحقيقة في العزوبيه للعنكوش. ظهر عليا ce point. تي باز مادام مسافرة مع زميلك، تي قصدي زملائك. يا والله حال على هالزميل. اي انا ماشي في خدمة، يعني حتى كان معرسه مش باش يتبدل شيء je pense. وباهي وكي راجلك ما يحبش؟ لا يحب bien sûr. بالسيف يعني عارك وفازات؟ لا لا ابدا، نقصد الراجل اللي وصل ولا راجلي اكيد. خاطر on partage les mêmes idées، les mêmes principes. Donc اكيد خليت الراجل اللي يشجعني نقدم ويخليني نطور في carrière ي، والراجل هذا مستحيل يقول لي على فرصة عمري. كل كيك كل. هاني ناكل. انت طيارة وحلت فيها، قالت لي carrière ي ونطور. يا تعاير فيا. انت بالذات لازمش تقابل راجلي، استر عليا. عليه ما قلت اللي باش تاخوه يشجعك، donc لازم يشوف ضعفك ويقويه. حلو حبي باش يخرج صار بالجوع، اكيد الجوع stress. وهي العوض الجميل، هي اللي سجدت وبكيت ودعيت على خاطرها، اما ربي يعرف وقتاش وكيفاش يعطيها لك باش تكون كاملة من كامل. ربي كامل وربي كريم. Finalement اللي صار ياسر spécial يا حلومه، aventure حلوة، ما تعدليش voyage كيما الناس، وصلت للمطار ركبت الطيارة، ليه كل شيء تبدل. قابلت الانسان هذا بطريقة ما كانتش لا على البال ولا على الخاطر، سمح ليه وليه بيك معرس يا حلومه. عليه انا اش قلت لك باش نكتب عليه الصداق؟ قلت لك محلاه، يعني حاجة حلوة صارت لي. معرس يا بنتي سبعة بركات على مرتو يا اخي، المعرس ما ينجمش يكون محلاه. هو توا حاليا هو اللي انقذني وهو اللي خلى الكابوس هذا حلمه مزيانه حلوة فيها معرس بفوفو. معرس يا حلومه، ايوي معرس وبفوفو. امك صار مش مرتك اللي عملتهم؟ تو انا وجهي متاع واحد معرس. وينك يا للا مش معرس؟ سمعتوا ماو تحكي بجدك يا اخي؟ والله ما نعرفتي، المهم هاني عملتها وكهو. حتى انا الراجل كي قلت له نبدل تك حسيته تكبس، كي قلت له اما انا راهو business class تعرف عيني حسيتهم دمعوا. تقريب لباسك. بسم الله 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 يا ربي بسم الله. منين هبطت عليا هالطفلة من لا كعب؟ والله تضرب فيه خميري لا تعرف على الدنيا وين. وجبد. اوه لقيتنا. صحة ماما صحة. والله حسيت روحي طحت في بير، حلمت بروحي نشخر وناس تقوم فيا، قالوا لي ما يجيش تشخر في الطيارة، وانا نقول لهم نحب نرقد حقي هذاك. كابوس ومشى على روحه، انت لاش خيرت لا شيء، راقدة تقول غزيلة. يا لطيف، ما صاب عندي تليفوني راني عملت مع السيلفي وهو هكا. فيش قهوة souvenir. حلومة وعليا أشرف، خش روحي السعينة خارجة هكا. اوه شكل الحالة اللي فيا وشكل المنظر. Heureusement هذا قيمته من قيمة passeport ي حطيته معاه. أشرف الحمد لله. رحمك الله وصباح النور يا خمير. والله سامحني سامحني سامحني، صباح خير الساعة، أما بارح ليلة تعديت لي. الحمد لله. رحمك الله، شبيك لاباس؟ خليتك ça va البارح. ما نعرفش شوفاج من الاول محلول بعد سكروه ولا بالحق ما نعرفش صراني، راني مت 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 بالبرد. Ah bon اتو كي نهبط من بعد نشوف معاهم الحكاية شنو. هيا برا فيسع بدل حوايجك، اسامة من قبيل يستنى فينا راه. اي tout de suite والله سامحوني والله. اسمع بيجاما نتاعي زادت فيك الشطر ملا وهره. وهره ودجاجي كح. يعطس عادة مش كح. الحمد لله. رحمك الله. خسارة ما عنديش تليفوني، ما كاش راني عملت تصويره بحوايجو souvenir تقعد. رحمك الله. يرحم والدينا والديك. وهذا اللي صار. ماشي معانا انت؟ مش عندك في اسطنبول؟ انا عندي امانه نوصلها ومن بعد نرجع. علاه شبيني انا ما تتبعثش معايا الامانة؟ هيا خليني ساكت معنا ضياف راه. باهي قيدها عندك. هيا لالا حلومه ياسر مزهر انت، حلومه برجولية. اشرف مش اشرف وهو مع حلومه. ايا نتشرفوا سي اشرف. وش بيتي حسيتي روحي ياسر فرحانة فرحانة. شنو لالا ما تنجمش تقوم وحدك الا ما نجيبولك انا الماء؟ ولا يحرز انا متعدي في دبوزة ماء. خينا قلت لك جيب لي ماء بابا. اي جبت لك الماء كيما قلت لك، انا متعدي في يدي دبوزة ماء ونسمع فيك هكا تحسك بتنهيده عطشانة هكا، وقلت انا على بنتي ميته بالعطش ومش منجمه تقوم. يعني حتى كيف انا سمعتوني نتنهد؟ ليه باباتي، انا كنت عطشانة اما توا فرحانة. إنسان حاجة مني لا نكملو لا يكملني، خاطر في وسط بعضنا من بعضنا حاجة incroyable، حاجة ما تنجم كان تكون إلهية من عند ربي، لأنه كل نهار يتعدى معاه نقول بالحق حقيقة بالحق يعوض لك كل لحظة كل seconde كل رمشة عين بكيت فيها وتوجعت فيها وسمعت فيها كلمة خايبة وسمعت فيها حاجة جرحتك وناس ما تشبهلكش وناس ما همش ليك ومش اللي تتمناه، وحفظت على قلبك وحاولت تتحمل هذا وتقرب لهذا وتفهم هذا. يبقى ربي مخبيلك حاجة ليك تبعدك منك وفيك من نهار اللي تولدت، قال هذا ليك وهذه ليك. Bien sûr باش تعجبك سيدي وتولي لي سي السيد. وانت يا للا وللات اللات زاد باهيش هكا، هاي شكون كيفك تو؟ هاي كي الناس قبل عجبتني اللقطة. نادي سيدي وعروسها ينادي يا ليلى. من غير مناسيك عاش ولدي، أمانة راهي هذيك. أيوه أمانتي عندك تلهالي بها وحطها في عينيك عاش ولدي. برا يا ولدي، بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير إن شاء الله. من غير مناسيك عاش ولدي، أمانة راهي هذيك. أيوه أمانتي عندك تلهالي بها وحطها في عينيك عاش ولدي. يا هادي ظلامة البيت. بابا عطانا الكلمة يا بابا وجيت لولا. بالحق لولا؟ ترى شوف بنتي، ترى تي وين لولا يا بنتي؟ تي هاك العاشرة. بابا نحب روبة دور دور، مرة نحب روبة كبيرة ما نحبهاش هيك. باباتي نحب علوش كبيرة السنة ما عندوش قرون. اي بنتي لونو marron ما عندوش قرون، تحبوا بال volant، تحبوا بالعجالي، انت تدلل بنتي، بوك يجيب لك اللي تحب عليه. يا ماما يا ماما باباتي سطحوا. لا بنتي حلومه، لا باباتك ما طلعش قوي، هذيك شلاكه وحلت لي في الصناره. باباتي برافو. هيا برا نعاودوا نطيشوها مرة اخرى، فماشي ما نجيبوا اختها هكاكا ما نروحوش بلاش اليوم. امان باباتي ما تبكيش باهي، لو نكبر نشريلك حوتة باهي، ما تبكيش بابا انا نحب. وحش بنيتي نار قوية حرقت كبدي وجواجية، وحش بنيتي نار قوية حرقت كبدي وجواجية، كانت عندي كانت ملكي حمامة وطارت من ايديا، فرحان وعينيا تبكي زاهي وربي يعلم بيه. ويا سعد اللي صلى ودعا وآمن وخلى أمره على ربي وسلم، سلم وقول الحمد لله وتوكلت على الله. إن شاء الله نبدأ عام جديد وربي يعطي كل إنسان ما يتمنى كيما أنا حلومة. كل عام حلومة وأنا حلومة فانز بخير. إشراق.